بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. إن الله بكل شيء عليم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ملك يا قدوس يا سلام يا الله. يا عزيز يا جبار يا متكبر يا الله. يا ودود يا محمود يا معبود يا الله. يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا الله. يا عليم يا حليم يا كريم يا الله.
يا حكيم يا قديم يا عظيم يا الله. يا علي يا شامخ يا باذخ يا الله. يا بصير يا ظهير يا كبير يا الله. يا كافي يا شافي يا معافي يا الله. يا مفرج يا ناصر يا منتصر يا الله. يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا الله. يا باعث يا وارث يا طالب يا الله. يا مدرك يا مهلك يا منتقم يا الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. بك يا الله يا محمد يا علي يا فاطمة يا حسن يا حسين يا علي بن الحسين يا محمد بن علي يا جعفر بن محمد يا موسى بن جعفر يا علي بن موسى يا محمد بن علي يا علي بن محمد يا حسن بن علي بالحجة. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. يا مغيث اجعل لي رزقا من فضلك. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفيد يا مدبر وهو على كل شيء قدير. يا منيع يا سميع وهو على كل شيء قدير. يا ظاهر يا باطن وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس.
يا معيد يا مبيد وهو على كل شيء قدير. يا بعيد يا قريب وهو على كل شيء قدير. يا حنان يا منان وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا هو الملك القدوس، لا إله إلا هو الملك القدوس. يا ودود يا محمود وهو على كل شيء قدير. يا جبار يا متكبر وهو على كل شيء قدير. يا مؤمن يا مهيمن وهو على كل شيء قدير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. الحمد لله على كل نعمة، وأستغفر الله من كل ذنب، وأسأله من كل خير، وأعوذ بالله من كل شر. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء، اكفني ما أهمني مما أنا فيه. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى، ارزقني وأوسع علي من رزقك، وسبب لي رزقا من قبلك، إنك على كل شيء قدير. بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم، فلا أحد أعرف بحقك منك. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله، وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبة. اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الظاهر فلا شيء فوقك، وأنت الباطن فلا شيء دونك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور يا الله يا رب، يا نور يا الله يا الله يا الله. يا رب يا رب يا رب يا رب، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا مالك الملك يا مالك الملك، يا الله يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث يا رب. يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب قل هو الله
أحد. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله. يا قابض يا الله يا باسط يا الله. يا خافض يا الله يا رافع يا الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا مالك الملك يا مالك الملك. يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا عليم يا عليم يا عليم. يا الله يا الله يا الله يا الله. يا رحمن يا رب يا رحيم يا الله. يا نور يا الله يا رب يا نور. يا الله يا عليم يا نور يا رحمن. يا رب يا رحيم يا الله يا رحمن. يا رحيم يا رب يا رحمن يا الله. يا الله يا رب يا الله يا رب. يا رب يا رب يا رب يا رب. يا الله يا الله يا الله يا الله. يا رحمن يا رب يا رحيم يا الله. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم.
سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا قدوس يا سلام يا علي يا عظيم يا مجيب يا رقيب يا علي يا عظيم يا حكيم يا قديم يا علي يا عظيم يا حنان يا منان يا علي يا عظيم يا جليل يا جميل يا علي يا عظيم يا نفاح يا مرتاح يا علي يا عظيم يا طالب يا غالب يا علي يا عظيم يا طهور يا شكور يا علي يا عظيم يا لطيف يا خبير يا علي يا عظيم يا بصير يا ظهير يا علي يا عظيم يا كافي يا شافي يا علي يا عظيم يا محسن يا مجمل يا علي يا عظيم يا علي يا شامخ يا علي يا عظيم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل وأنت الله لا إله إلا أنت العزيز الحكيم وأنت الله لا إله إلا أنت الحميد المجيد وأنت الله لا إله إلا أنت الغفور الشكور وأنت الله لا إله إلا أنت الغفور الودود أنت الله لا إله إلا أنت الجواد الماجد وأنت الله لا إله إلا أنت الغائب الشاهد وأنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير وأنت الله لا إله إلا أنت الحليم الديان وأنت الله لا إله إلا أنت بكل شيء عليم يا رب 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 ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر يا الله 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 اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب من حيث لا أحتسب اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك السلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار بسم الله الرحمن الرحيم يا مبيد يا ودود يا كافي السقم يا مبيد يا ودود يا كافي السقم يا بعيد يا قريب يا كافي السقم يا حكيم يا قديم يا كافي السقم يا حنان يا منان يا كافي السقم يا وكيل يا كفيل يا كافي السقم يا سميع يا عليم يا كافي السقم يا مصور يا مفيد يا كافي السقم يا جليل يا جميل يا كافي السقم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام آمين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء
تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حليم يا كريم سبحان الغني القديم. يا حكيم يا قديم سبحان الغني القديم. يا سميع يا عليم سبحان الغني القديم. يا بعيد يا قريب سبحان الغني القديم. يا حنان يا منان سبحان الغني القديم. يا وكيل يا كفيل سبحان الغني القديم. يا جليل يا جميل سبحان الغني القديم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بالغدو والآصال. سبحان الله بالعشي والإبكار. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العز والجبروت. سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان القائم الدائم. سبحان الله الحي القيوم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة حسن الخلق والرضا بالقدر
بسم الله الرحمن الرحيم يا مبيد يا ودود يا مفتح الأبواب يا بعيد يا قريب يا مفتح الأبواب يا سميع يا عليم يا مفتح الأبواب يا ظاهر يا باطن يا مفتح الأبواب يا حكيم يا قديم يا مفتح الأبواب يا سلام يا مؤمن يا مفتح الأبواب يا ملك يا قدوس يا مفتح الأبواب الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك السلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار بسم الله الرحمن الرحيم يا قائم يا دائم يا حنان يا منان يا أول يا آخر يا حنان يا منان يا أحد يا صمد يا حنان يا منان يا عالم يا حاكم يا حنان يا منان يا قادر يا مقتدر يا حنان يا منان يا ظاهر يا باطن يا حنان يا منان يا طاهر يا مطهر يا حنان يا منان يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث
لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر، السلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي، وأتوب إليه. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، يا منيع يا سميع، الحمد لله رب العالمين. يا منيع يا سميع، الحمد لله رب العالمين. قل هو الله أحد، يا معيد يا مبيد، الحمد لله رب العالمين. يا بعيد يا قريب، الحمد لله رب العالمين. قل هو الله أحد، يا حكيم يا قديم، الحمد لله رب العالمين. يا جليل يا جميل، الحمد لله رب العالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم.
سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن وما بينهن ورب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا استرحمت به رحمت وإذا استفرجت به فرجت. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم ورضوانك الأكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا ولي المؤمنين يا أسمع السامعين يا غياث المستغيثين يا بصر الناظرين يا أمان الخائفين يا جار المستجيرين يا ظهر اللاجين يا أجود الأجودين يا ولي المؤمنين يا أكرم الأكرمين يا غياث المستغيثين يا أسمع السامعين يا أمان الخائفين يا أبصر الناظرين يا ظهر اللاجين يا جار المستجيرين يا ولي المؤمنين يا أجود الأجوادين يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نور يا الله يا رب يا نور يا الله يا الله يا الله يا رب يا
يا رب يا رب يا رب يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب هو الله أحد يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا عليم يا عليم يا عليم يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رب يا رحيم يا الله يا نور يا الله يا رب يا نور يا الله يا عليم يا نور يا رحمن يا رب يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب يا رحمن يا الله يا الله يا رب يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رب يا رحيم يا الله اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين